السلام عليكم l'équipe، toujours جديد عن Triangle d'Or. خاوتنا اليوم حلقة six spéciale لل jean. نبداكم بال jean ديدو خاوتنا، qualité ما شاء الله وال prix choc عن Triangle d'Or. السلعة هذه toujours كاينه في المحل تاع البرج، المحل تاع البويره. خاوتنا هذا سروال ديدو غني عن التعريف، ال prix 200 الف، 200 الف، qualité ما شاء الله، élastique، ال prix 200 الف. هذو les modèles خاوتنا اللي نبداوكم بهم 200 الف. الجين راه بقوة خاوتنا، عندنا 200 و220 و250. الديدو هذا خاوتنا راه ب 200. اليوم حلقة six خاوتنا، سلعه كاينه في toujours في المحل تاع البرج، المحل تاع البيره. les tailles من 30 حتى ل 38، ال prix 200. بدانا تاع 220 خاوتنا، 220 كاين simple وكاين déchiré. Les tailles toujours من 30 ل 38. هذا يجي déchiré à genoux خاوتنا، qualité ما شاء الله تاع الترك، bien fini. ال prix 220. اليوم حلقة six خاوتنا، ماناش حابسين عليها، كثرونا من ال partage خاوتنا. خاوتنا les modèles ما يخلصوش في الجين، هذو les modèles ب 220. Même simple راه بقوة خاوتنا، ال prix 220 تاع الجين. عندنا 200 خاوتنا، عندنا 220، ودوك نعطيكم تاع 250. رحنا تاع 250 دوكا خاوتنا، هذا كامل 220. منا يبدا تاع 250 خاوتنا. Les tailles toujours من 30 ل 38، كاين فيه من 29 حتى ل 38. هذو les modèles 250 خاوتنا. السروال راه بقوة خاوتنا، قلنا لكم ماناش حابسين عليها. ال prix choc عن Triangle d'Or. هذو les modèles كامل 250. اليوم حلقة six خاوتنا. هذو les modèles 250 خاوتنا. هنا تلقاو simple من هي déchiré. هذو les modèles presque وكل simple خاوتنا، وكاين déchiré. ورينا شوية déchiré. هذو les modèles 250. المحل تاع البرج راه في الميلويت وين يقارو citerne تاع الماء. المحل تاع البيره في ال quartier تاع ال château كانت la maison كيا. هذا déchiré تحت خاوتنا à genoux، déchiré à genoux، جي déchiré هنايا في ال noir. Les couleurs كامل، ال couleur اللي راهي في راسك كاينه عند Triangle d'Or. هذا noir corbeau خاوتنا، يجي déchiré وكاين simple. Les modèles ما يخلصوش خاوتنا. ال prix 250، وعندنا 200 وعندنا 220. خاوتنا ال combat عاودت دخلت خاوتنا، عندنا فيها les couleurs. ال combat راهي ب 270 والجين راه بقوة خاوتنا. ومرحبا بكم عن Triangle d'Or.